السلام عليكم. اليوم راني موجود على اساس باش نفهمكم في دعوة le CD-ROM concernant les naturalisations de 1900 à 1960. دونك رانا درنا إشهار على اساس بلي هاد لو سي دي هذا موجود عندنا حنا وحطيناه اون لين الناس اللي راهم انتريسي وكلش باش يفتش على الديكري دو ناتوراليزاسيون سوا تاع جد ولا تاع باباه ولا تاع اي واحد. السي دي هذا فيه لا ليست، فيها تقريبا 150,000 اسم. من 150,000 اسم هذوك حوالي 7,000 جزائريين و10,000 مراركة و3,000 توانسة. Donc, vous voyez, ماهيش حاجة يعني سي با ils sont pas très nombreux الناس اللي طلبوا الجنسية، حاجة العدد تاعهم قليل. بون دركا بزاف الناس يعني اللي دخلوا عندي كان سميتهم لي بارازيت كما يقولوا في الجزائر البق. الناس هادو اللي مولفين يترافيكيو يبروفيتيو يعني على الناس ما يعرفوش. يقول لك نجيب لك ديكري دو ناتوراليزاسيون كان اللي توصل لي يطلب حتى ل 20,000 يورو. على بالكم واش 20,000 يورو؟ 400 مليون. وان شاء الله الناس هادو اللي كانوا رايحين يشريو ديكري دو ناتوراليزاسيون عرش كامل ب 400 مليون ان شاء الله هم يسمعوا فيا دركا في هاد الفيديو. دونك كاينه حاجه ساهله ماهله. دركا فرنسا عندهم ديفيرون سيت دو ريشيرش، عندكم فيلاي، عندكم لا بي ان اف، عندكم لي سيت جينولوجيك تاع لي بريفي، بصح هذوك يخدموا بالصوارد. الاخر فيهم باش يدير لك اون ريشيرش يطلب عليك 75 يورو. هنا رانا عارفين باللي تاوعنا يشتيو البوبلاش، ما عليناش، ما كانش حاجه اللي تخدم بلاش، بصح حنا نحاولوا باش نساعدوهم على قد ما نقدروا. دونك راني درت لانونس هذيك على اساس هاد لو سي دي هذا موجود يتباع في فرنسا. هاني هاو لو ليان ليبريري جينولوجيك دو لا فوت. يقول لك ce CD-ROM contient la liste des personnes ayant changé de nationalité entre 1900 et 1960, soit en accordant la nationalité française, soit en la réintégrant, soit en la répudiant, soit en la déclinant, soit en la perdant, ou soit par effet collectif. Donc, كما راكم تشوفوا فيها الأنواع كامل. دونك لهنا عندكم الأسامي تاع لي بيي، عندكم لو كامبودج، لو فيتنام، لو سينيغال، l'Algérie, la Tunisie, le Maroc, l'Italie. الناس يعني اللي داروا الجنسية في حنا بكري لهنا في الجزائر قبل 62 كانوا اللي يسموهم لي زوروبيان، ماهمش فرونسيس، سي دي زوروبيان، منهم اليهود، لي زيتاليان، صحاب مالط، صحاب اسبانيا وكلش. هادو كامل فرنسا عطات لهم الجنسية، تسمى شغل سيتي سكون ابل دي فرونسي دو دروا كومان. بالنسبة لي فرونسي ميزولمون الجزائريين تاوعنا سواء كان في الجيش ولا كان سيفيل، هادوك سو سون سكون ابل دي الجيريان كانوا تابعين لو ستاتيو تاع المسلمين. علاش؟ هذاك الوقت قلال اللي طلبوا الجنسيه خاطر ما فرنسا حتمت عليهم، قال لك اللي يحب يولي فرنسي دو دروا كومان لازم يدير حوايج، يقبل حوايج اللي حنا المسلمين ما قبلوش بهم. على هذيك العدد تاعهم لو كان انت غدوه يقول لك روح نعطي لك الجنسيه تاع فرنسا بصح تولي مسيحي تقبل؟ ما تقبلش. بصح لو كان نحسبوا هنا في الجزائر العدد تاع نقولوا 1000 عبد 999 ما يقبلوش، بصح دايما لازم تلقاو اخرين ما يحشموش. واحد في 1000 يقبل يطيش دينه ويروح يطلب الجنسيه تاع فرنسا. علاه دركا هذه تنحات الفكره هذه، دركا تقدر كي تعود ساكن في فرنسا تطلب الجنسيه بلا ما يهضروا لك على الدين تاعك. بصح في وقت فرنسا اي واحد اللي يطلب الجنسيه فرنسويه، الجزائريين عندهم خبر بلي كي يطلب الجنسيه فرنسويه كانت تمشي الهضره هذاك الوقت واش كانوا يقولوا؟ قال لك على جال الجنسيه باع دينه، ما مش غالطين. دونك لو سي دي هذا تلقى العدد تاعهم حوالي واحد 7,000 جزائريين تتباع
في باريس السيدي هذا يتباع في باريس، هاي لا ليبريري وين يجيها، عندهم لادريس عندهم كلش، بصح قداش يتباع؟ يتباع ب 57 اورو. كي تروح عنده المكتبه تقول له اعطي لي السيدي، يقول لك ما عنديش، يقول لك السيدي هذا يتباع سور كوموند، لازم تكومونديه ويغرافيه وكلش ويبعثه لك للدار. لي فري دو بور بقدا يحسبوا فيهم 10 اورو. دونك اللي يعود ساكن في باريس ويحب هذا لو سيدي هذا يكومونديه من هاد البلاصه هذه، يوصل عنده لدار بسوم 67 اورو. حنا 67 اورو بالنسبه لنا حنا الجزائريين شحال؟ تقريبا 1,400,000. 1,400,000 السيدي. كان اخرين يقول لك بزاف. مالا حنا واش درنا؟ انا واحد من الناس السيدي موجود عندي، هذا هو لو سيدي اللي موجود عندي. درك لهنا نحاول كيفاش نكبر الصوره. فوالا دونك فوالا لي ناتوراليزاسيون entre 1900 et 1960. هاد السيدي هذا حنا باش الناس ما يزيدوش يكسروا لسانهم وما يزيدوش يدوروا بلي زيسكرو اللي قاعدين يحبوا يبيعوا لهم المعلومات. انت ما على بالكش اسكو المعلومات هادو صحاح ولا فو. دونك هاد لو سيدي هذا مادام موجود عندي، بغيت انا كثريه تاع الناس يستفادوا به. درت لكم اون انونس على اساس اللي يحتاج لو سيدي هذا باش يدير تفتيش روحو ولا يشوف صحابو، مع صحابو يشوف مع الفاميلا تاعو كلش. دونك كاين ناس اللي اتصلوا بيا حتى من لي يو اس ا، دونك باش نبعث له انا بالسيدي من فرنسا ولا من الجزائر باش يروح له حتى لي يو اس ا، ترونسبور تاعو اكثر من سمت لو سيدي. مالا واش بروبوزيت له؟ قلت له نبعث لك ان ليان، تسمى لو ليان هذاك انترنت، كي كليكي عليه يتيليشارجيه السيدي هذا وينستاليه. السيدي هذا سي كوا؟ سي ان لوجيسيال. لوجيسيال هذا دونك هم موجود عندي انا لهنا وراح نعد لكم كيف تستعملوه. دونك اول حاجه لي ناتوراليزاسيون دو 1900 à 1960. بون واش فيه؟ هاني فوالا هاني خشيت لهنا. بون نروح للبيسي. هذا هو يكون عندك سي دي ديروه في الليكتور دي في دي تاعك. دونك فوالا نحلو ساعه باش تشوفوا واش فيه. دونك لهنا فيه سكون ابل لي زيليمون تاع لو لوجيسيال. هذا كل سي لو لوجيسيال هاو موجود عندكم انتوما. واحد كي يوصل عنده لو سي دي ها واش راح يلقى فيه؟ راح يلقى فيه لو سي دي اش في 1، يلقى فيه لا دوكيومونطاسيون لو سوبور، ويلقى فيه حتى ينعتولو كيفاش ينستالي السي دي تاعو هذا باش يقدر يدير التفتيش على روحو. بون على كل حال انا السي دي هذا ديجا موجود عندي انا في الميكرو، بصح باش تفهموا باش فوالا ها فوتر نون دون ليستوار راهو موجود لهنا الفوق خلاص، بالك ما يبانش مليح. فوالا ها وين موجود. فوالا او هنا واش راح ندير؟ راح نديزانستاليه، نحيه ونعاود نستاليه من جديد. دونك اصبروا لي دقيقه. بون دركا واش قاعد ندير؟ جو سوي en train de le désinstaller. Donc voulez-vous vraiment supprimer votre nom dans l'histoire et tous ses composants? Oui. Voilà, supprimer, là, supprimer tout. Vous êtes sur le point de supprimer tous les fichiers partagés qui ne sont plus utilisés. OK. Installation du programme, supprimer. Ça y est, خلاص. تسمى أنا درك عند لهنا الميكرو تاعي ما فيهش votre nom dans l'histoire. Donc بقات ليكون هادي نزيدو نحيوها. فوالا. بون دركا واش ندير؟ السي موجود عندي. لو سي دي موجود عندي. موجود في هذا. درك نحلو ونديرو في الميكرو. Ça y est, c'est bon, ça y est. Donc, excusez-moi une seconde. عبال كي ديرو السي دي لازم تخليو وقت الاخر لونيتي سونترال باش يقراه.
Donc, attendez voir. Ça y est, bon. Ça y est. هاني دخلت السي دي. كي ندخلو السي دي نورمالمون درك تخرج لهنا على اساس باللي سي بون اون ديتيكتي لو سي دي كلشي يقول لك واش راح دير به. دونك نستناو حتى l'unité centrale يعطينا التجويبه على لو سي دي هذا. Donc on attend, voilà, lecteur DVD. Cliquez pour sélectionner l'action à exécuter avec ce disque. هاني كليكيت عليه يقول لك لهنا واش دير. تحب تنستاليه، تحب تحل الملف وتقرا فيه واش كاين. حنا واش نحتاجو دركا حنا نديرو l'installation تاع لو سي دي تاع لي ناتوراليزاسيون. هيا نديماريو فيها بسم الله. Voilà. Alors, automatiquement, voilà, voulez-vous autoriser cette application? Oui. Donc, copie des fichiers. Là, on a dit le CD. Bon, programme d'installation de votre nom dans l'histoire. Avertissement, katakada, OK. Cliquez à OK. Le logiciel va être installé dans le répertoire suivant. Oui. Voilà. Et cliquez sur ce bouton. لازم نكليكيو على هذا باش يتنستال اللوجيسيال. تفضل. من بعد لهنا يعطي لك votre nom dans l'histoire. Continuez. خلاص ها راح يتنستالا. L'installation elle commence. ومن بعد يقول لك voulez-vous créer un raccourci votre nom dans l'histoire sur le bureau de Windows. Cliquez على نعم. Oui. Bon, alors impossible, recommencer. Bon, ignorer, c'est pas grave. Bon, l'installation de votre nom dans l'histoire a réussi. Ça y est, خلاص. C'est mal logiciel هذا دركا هاو منستالي عندي. Bon, واش كاين حاجة واحدة ليكون تاعها ما خرجتليش لهنا. ماشي مشكل درك نفتش عليها. Donc votre alors attendez voir. Voilà, votre nom dans l'histoire. ها l'icône comme تشوفوا فيها. نكليكي عليها. ها واش خرج لك votre nom dans l'histoire. OK. Bon, يقول لك insérer le CD-ROM. Le CD-ROM déjà موجود في الميكرو. واش ندير؟ نجي لهنا ونروح وين فيها التصويره تاع السي دي. ها كليكي عليها وتستنى. فوالا تيتر رقم الاول لي ناتوراليزاسيون دو 1900 à 1960. وكلي اسمع هنا عندكم انستالي لا دوكيومونطاسيون. دونك حنا نبداو ساعه بلا دوكيومونطاسيون. ها كليكينا عليها. صايي سيت انستالي ومن بعد دير اوكي. تكليكي على اوكي درك نستناو يخدم الخدمه تاعو. بون اتوندي فوا. هنا يبروبوزي لنا الانستالاسيون تاع ادوب اكروبات ريدر. انا واحد من الناس ما نحتاجهاش ما نخدم غير بالنيترو برو. ما واش ندير لهنا اللي ما عندوش نقولوا مثلا لوجيسيال بي دي اف لازم ينستاليه ادوب اكروبات. كيما انا ما نحتاجوش ندير نو اللي ما عندوش يدير وي. ندير نو من بعد نكليكي على اوكي. سما سايي سي بون درك اللوجيسيال يتانستالا. Votre nom dans l'histoire. Alors, je vous demande de patienter une seconde. Hop, ça y est. خرجت لنا. Donc, واش عندكم قداش تيتر. Généalogie, cadastre, les prisonniers français en 39, état général de la Légion d'honneur, l'impôt du sang, patronyme.com, index, les évadés تاع الحرب, victimes des dom-toms, l'origine des noms de famille, etc. etc. هادو كل داخلين في لا كوليكسيون. بصح حنا واش هادو كل ثاني كل حاجه وحدها لازم يتنستالا كل تيتر هنا بالسي دي تاعو. حنا واش يهمنا؟ حنا يهمونا لي ناتوراليزاسيون دو 1900 à 1960. دونك نكليكي على اوفرير. هاني كليكيت عليها. Voulez-vous continuer? Voilà. Donc لهنا عندكم
les naturalisations entre 1900 et 1960. Continuez. Donc, généralité sur le CD-ROM, qui sommes-nous, aide du logiciel, tous les CD-ROM, accéder à la recherche. كي توصل المرحلة تاع التفتيش واش يقول لك؟ يقول لك عندك الاختيار، سوا دير التفتيش par patronyme, soit par nom de naturalisation. خاطر ماش كاين اخرين اسمه محمد بصح كي يجي في الجيش ويدور يبدلوا له الاسم تاعو. كيف انتم غدوه كي تروحوا تشوفوا ان ديكري ما على بالكش انت جدك هذا واش الاسم اللي كان عنده كي كان في الجيش. فيها ثاني التفتيش زي خلاف. En tous les cas عندكم par nom de naturalisation, par nom d'origine ou nom de naissance. هذا بالنسبه للمراه كي زادت عندها اسم وكي تتزوج يكون عندها اسم واحد اخر. par date de naissance ما عندكمش المعلومات على جدكم بون زايد في نقولوا في عام 1919 تحطوا بار دات دو نيسونس. وكاين اللي يجوا يقدروا يجبدوا لي ديكري تجبد لا ليست تاع الناس مثلا اللي زادوا في تيزي وزو كي تكليكي عليها يعطيك الاسامي كامل او يعطيك لا كان تعرف التاريخ تاع التجنيس تاعو تقدر ثاني تسجلها لها او numéro de décret au journal officiel. سكيف انتوما دركا كي يبيعوا لكم لي ديكري هادو هاو الديكري لازم يكون فيها رقم. الرقم هذاك لو كان ما تلقاش في السي دي هذاك سافو دير باللي سي ان فو. بون حنا دركا ندير لكم تجربات نبداو نخيروا اسم في الزهر راح نديرو بار نون دو ناتوراليزاسيون نكليكي لهنا فاليدي. بون واش راح نديرو مثلا ايت نقمت ايت موجوده بالكثره نشوفوا ترى شكون اللي ايت هادو اللي داروا لا ناتوراليزاسيون. بون سجلو نكتب ايت كم شفتوا كتبت ايت واش ندير؟ تحب الاسم كامل ولا البدايه تاع الاسم؟ حنا راح نديرو البدايه تاع الاسم كليكي عليها اوب ها هادو كل دي ايت هادو كل دي ايت مالا واش ندير؟ نسيليكسيونيهم كامل. واش ندير؟ اكزيكوتي هوب هاي خرجت لك لا ليست. شحال الصفحه فيها الصفحه واحده. دونك كي تخرج لك لا ليست كيما مثلا علي براهام موحد lieu de naissance Djurdjura Alger. بون هادو معلومات برك يقول لك cette personne déjà française d'Algérie des anciennes colonies ou des pays d'outre-mer s'est vue conférer par décret d'admission aux droits de citoyens français les mêmes droits politiques et le même statut civil que les Français métropolitains. Donc, كي تحتاج تجبد الورقة هذه كيف دير؟ تروح للبلاصة هذه امبريمي. دونك لهنا يعطيك قداش النوع. تحبها مزوقة، تحبها بيضة، تحبها. حنا راح نستعمل لافيش اللي مولفين حنا نجبدوهم. بون عندك مثلا ليست دي فيش ابيي. بون تحب تصورهم الكل أو تصور غير اللي تحوس عليها انت. حنا راح نصوروا مثلا تاع علي تاع السيد هذا علي براهام موحد. دونك نجي لهنا ندير فيش انديفيدويل ابيي. لهنا نخير كيفاش. اللي عنده لامبريمونط هو يخرجها ديريكتومون من لامبريمونط. اللي ما عندوش لامبريمونط يحب يحطها في الميكرو كيما راح ندير انا نيترو بي دي اف لونسي لامبريسيون. بون واش راح نكتب لهنا؟ علي براهام علي براهام موحد نحطها sur le bureau. Voilà enregistrer hop création du PDF création du PDF واش خرج لك. Voilà votre nom dans l'histoire les naturalisations entre 1900 et 1960. Aït Ali Braham Mohamed né le 6/12/1908 à Djurdjura, Alger, a fait l'objet d'un décret de naturalisation le 3/7/1932. Ce décret est paru au journal officiel de la même année sous la référence يعطيك حتى لا ريفيرونس تاعو. سكي فيه غدوه كي تروح للجورنال اوفيسيال تحط الرقم هذا تلقاه. كي تروح للكاليكا ولا تروح للبي ان اف تحط لهم تعطي لهم الرقم تاع الديكري تقدر تجبدو. وواش من نوع واش داروا له؟ قال que cette personne déjà française d'Algérie des anciennes colonies ou des pays d'outre-mer s'est vue conférer par décret d'admission aux droits de citoyens les mêmes droits politiques et le même statut civil que les Français métropolitains. Donc السيد هذا
c'est ce qu'on appelle un français de droit commun. هذا يعني عطيت لكم un exemple par rapport à une personne. وكي تحبوا تجبدوا لا ليست كامل سهلة تروح imprimer liste des fiches à billets, vous lancez l'impression, votre nom dans l'histoire, enregistré, خلاص. واش كاين ما تخرج لكمش الورقه كيما نقولوا لا فeuille individuelle، لأن تخرج لكم une liste. لا ليست هذيك كاش ما تلقاو ناس بون اول واحد شكون ايت علي ابراهيم، ومن بعد عندكم ايت موسى، ومن بعد عندكم ايت ادير، ومن بعد عندكم ايت ودا امار، ومن بعد ايت داود طاهر، ايت جودي وفله، ايت امادوش بلايت، ايت املات اماد بنامو، ايت تيدي انفان بريف هادو كل فوالا عندكم قداش لهنا 4 باج. هادو كل عندهم الجنسيه كل من منطقه تيزي وزو جرجيره. هذا الشيء هذا موجود في الاخر في السي دي. بون عندنا هذا ايت الابراهام، عندنا الاسم تاعو بصح ما عندك حتى معلومات عليه، عندك غير التاريخ اللي زاد فيه وقتاش زاد لو 6 ديسمبر 1908. دونك كي تعصب يكون عندك غير الاخر، يكون عندك غير العام اللي زاد فيه. واش دير انت؟ تروح تفتش على حساب الزياده تاعو بار دات دو نيسونس، بار دات دو نيسونس فاليدي. بون راني ما شفتش على دات دو نيسونس 6 ديسمبر 1908. 6 ديسمبر واش تكتب 06 دير ان تيري هكا، ديسمبر هو رقم 12، 1908 دير 08 برك هذا ما كان، وتكليكي عليها هاي خرجت لك لهنا 6 12 1908 اكزيكوتي. راح يعطيك القائمة تاع الناس اللي زادوا في هذاك النهار وعندهم الجنسية. أول واحد واش اللي لقينا ألفونسو علي إبراهيم موحد جاي اون دوزيام بارتي. ها علي إبراهيم موحد هذا ما جبدناهش يعني بالاسم تاعو، جبدناه غير دونك لو سي دي هذا عندكم قداش النوع تاع التفتيش، سوا بار باترونيم، soit par nom de naturalisation, soit par nom d'origine, soit par date de naissance, soit par lieu de naissance, par date de naturalisation et par numéro de référence. هاد السي دي هذا موجود، أي واحد يحتاج السي دي هذا يقدر يتصل بنا sur consultation juridique.dz. نبعثوه له على يد البريد، واللي يعرف يتيليشارجي نقدروا ثاني نبعثوه له سور ليان انترنت يتيليشارجيه مباشرة. اللوجيسيال يتنستالا في الميكرو تاعو يعيش حتى هو يقدر يدير التفتيش كيما رانا نديرو حنا. دونك الناس اللي راهم لي كومونتير هذوك تاع السرارقه وتاع لي زيسكرو اللي يقول لك بلي هذا الشيء هذا كذب وكلش من هنا، هاد الناس هذو انا على واش درنا هاد الشيء هذا؟ درنا هاد الشيء هذا اولا باش نساعدوا الناس باش ما عادش يتكلعوا. ثاني حاجه اوليو باش تبعث لفرنسا ومنا وتعاود تجري دروات غوش ما نعرف تلقى السي دي ساعات يكون ساعات ما يكونش، ويسخر لك تقريبا 1,400,000 زايد المزيه تاع اللي راح يدز لك السي دي هذاك، زايد الترونسبور تاعو. سي دي موجود. نعطي لكم حاجه واحده، لو سي دي لي غارونتي في حاله وين السي دي يلحق عندك ولا ما حبش يمشي ولا يكون فيه مشكل، حنا نتحملوا المسؤوليه تاعو. داكور اخوتي؟ دونك هذه هي سا سي اون ميز او بوين بارابور او زيسكرو اللي مولفين يقول لك انا اروح لي بريفي، اروح لي بريفي. علاش؟ علاه يروح بريفي؟ حنا الصفحه تاعنا تاع سي ان اف فيزا راهي الصفحه مفتوحه للناس الكل. سي سكون ابل اون باج ديموكراتيك. الانسان ما عجبتوش الخدمه تاعي عنده حق باش يتكلم، موش نروح نبلوكيه كيما يديروا في لي جروب تاع لي زونسيان كومباتون ولا يديروا لك في لي جروب بريفي. هذوك اي واحد اللي يجي باش يكتب كومونتير، هذاك اللي حكم لاباج هذيك كي يشوف كومونتير غدو لو كان يسرق واحد ويحب هذاك يشكي به، يحب يخبر الناس باللي السيد هذا سراق، ما يقدرش. علاش؟ خاطر مع الاخر راح يشوف لي كومونتير ويخلي فيهم غير لي كومونتير اللي يعجبوه هو. دونك
منه جاي اي واحد يحتاج ان ديكري ما يكسر راسو ما والو. هاد السي دي هذا واش مديريناه باش الانسان ياكد اسكو عنده ديكري ولا ما عندوش. كي يعود مأكد 100% باللي عنده ديكري ثم تولي اون اوت بروسيدور. كيفاش راح يتحصل على الديكري اوريجينال هذيك حاجه اخرى، بس قبل ما يطلب لو ديكري اوريجينال لازم يكون عنده بيان باللي الديكري هذا موجود. موش يبعث يقول لك فتش لي على الديكري، ولا كان الديكري هذا في الخيال تاعو راح يخلق. هذه هي خاوتي. دونك نقول لكم تهلاو في رواحكم، مي فيت اتونسيون aux escrocs. نوبليي با بلي هاد لا فيديو هذه راني درتها على اساس باش تنشروها على مستوى الجزائر والمروك وتونس، باش تخبروا لو ماكسيموم دو بيرسون. يعني لازم الناس لازم يسمعوا بالحوايج اللي يكونوا عارفين باللي اتونسيون باللي لي فوتوكوبي هادو elles sont pas valables. كيما هذه مثلا، هاي عندكم الورقه هذه بون، هذه سي ديكري، بس على لو ديكري هذا لو كان تبعتو دير به دوموند سي ان اف ما يستعرفوش به، كيقول جيب لنا لوريجينال. دونك حنا الخدمه تاعنا واش هي؟ حنا نعطيولك دي ريزولتا سور، ما فيهاش اسكروكري. هذه السيد عنده ما عندوش موش كيما يديروا جماعه منطقه تيجي وزو بويره منا تروح عنده تقول له عطيني نفتش على ديكري، يروح يخدم لك واحد في الفوتوشوب ومن بعد يعيط لك يقول لك شوف هاو عندي ومنا. هذيك اتونسيون. مالا اللي يحب يتصل بنا عندكم ليميل تاعي سوا بور انفورماسيون، اللي يحوس باش يتحصل على لو سي دي سي سور consultation.juridique@gmail.com. السلام عليكم. سمحوا لي يا جماعه، يعني هذا وين قلت لكم تبقاو على خير، بصح تفكرت كاين حاجه نسيت نقولها لكم. بون هذا لو سي دي هذا راكم تلقاو فيه حوالي 90% تاع المعلومات. هو لو سي دي ني با كومبلي. علاش؟ خاطر ماش كاين قطع من الناس لي مازالوا ما تسجلوش، موجودين في فونتين بلو ولا نيميريزاسيون تاعهم باش تكمل. مازالت لها رانا 2021 منا حتى ل 2026 باش تكمل. دونك نوع تاع التفتيش كي دير التفتيش في السي دي في حالة وين ما لقيتش البارون تاعك واش دير؟ هذيك الساعة تبقى لك لا سو ديريكسيون دو لاكسي على ناسيوناليتي فرونسيز، تقدر تبعث لهم une demande de renseignement par rapport aux parents. ولا كان الانسان عنده ان اكت دو نيسونس ديجا موجود في نونت، بس عكسوك عليه كي درت لا دوموند دو سي ان اف، قال لك لاكت دو نيسونس هذا مخدوم قبل الاستقلال تاع البلاد سواء تاع المروك ولا تاع تونس ولا تاع الجزائر، دونك il n'est pas valable. تقدر تبعث لا سو ديريكسيون دو لاكسي لا ناسيوناليتي فرونسيز بور رونسينيومون، هما يعطيولك الوضعيه تاع الانسان هذا بارابور للجنسيه تاعو. بالنسبه للناس اللي مازالوا ما تسجلوش في لي سي دي ولا في لي سيت دو ناتوراليزاسيون لين، هذوك لازم تشوفوا سوا ان كونسيي جوريديك سوا سي ان افوكا كي سوكوب دو لافير، هو اللي راح يتحرك، هو اللي يروح للبلاصه هذيك، هو اللي راح يديرونجي روحو، هو اللي راح يسقسيهم، وهو اللي راح يشوف مع لي زارشيفيست اكسبير باش يجبد لك الديكري تاعك. واش كاين في هذه الحاله؟ هذا الديكري هذا اوتوماتيكمون فيها مصاريف، لافوكا ما يخدملكش بلاش، يخلي البيرو تاعو ويروح لي زارشيف يقعد لك يومين ثلاثه وهو يفتش. دونك اوتوماتيكمون في لي سي دي او عندك. دونك هاني قلت لكم كاين حوالي 7000 اسم تاع جزائريين اللي راهم مسجلين في هذا السي دي هذا. بالنسبه لي زوتر بيرسون اللي عندهم لي جوجمون تاع الجزائر، اخي فرنسا خلت دي جوجمون في الجزائر واخرين موجودين في فرنسا، كاين اللي تسجلوا كاين اللي ما تسجلوش. دونك في حاله وين تكتب لا سو ديريكسيون دو لاكسي على ناسيوناليتي فرونسيز ويقولوا لك ما لقيناش، يقول لك ما لقيناش. بون ساعات يهضروا الحقيقه ساعات يكذبوا ما يفتشولكش. المهم لا بروسيدور هذيك كي تقعد لك بين 5 شهور 6 شهور. وكاينه لا troisième procédure qui consiste à faire appel à un avocat assermenté ou un conseiller juridique ou un bureau d'affaires في باريس
هو يقدر يستكلف بالمهمه هذه. وين يروح لك الفونتين بلو، خاطر ماش فونتين بلو هذيك قفلوها، كانوا في الديميناجمون بعثوا كلش البيرفيت، ولكن لحد الان راهم يقولوا باللي رانا كملنا الديميناجمون، بس مازالوا عندهم دي زارشيف قدم تاع لي زونسيان كومباتون، هذو مخبيين عندهم، هذوك ما تلقاهمش. لو كان ما يروحش واحد في البلاصه ويعطيولو لوتوريزاسيون ويحكم رونديفو ويخش بالعقل ويروح معاه ليكسبير، خاطر باش الورق هذوك لو كان يعني اي واحد يجي يتقطعوا، سي دي بابي اونسيان. وهذيك الساعه كي تلقاه تطلب منهم تقول لهم اسكو تقدروا تصوروا لي وحده يعطوا لك فوتوكوبي عليها. كي يعطوا لك فوتوكوبي عليها ويكون فيها الكاشي تاعهم، هذيك الورقه اللي فالابل تسمى باش تقدر هذيك الساعه تطلب الجنسيه بار فيلياسيون. والسلام عليكم.